السلام عليكم. عليكم السلام. اش كدير؟ Alors كنوجد اللي غادي نديو معنا ان شاء الله في الطريق باذن الله، حيت دابا غادي نشدو طريق المغرب. شريت هادو في اكسيون، هانتوما عندهم comment on appelle ça, tournant, plateau tournant. زوين هادشي. اه زوين، دابا كدير فيه اللي بغيتي. هنا درت فيه les cacahuètes, noix de cajou، ما تخربيق grignoter في الطريق. وانا درت les fruits غادي نديرهم في la glacière، وكل واحد ياخذ un petit compartiment بحال هكا. غنوري لكم هانتوما بحال هكا وياكل. المهم هادو كاينين في اكسيون موجودين وكيتسدوا بحال هكا. Voilà. هادشي زوين ما شاء الله. انت دابا ملي توقف شي بلاصه كتجبد غير هادو كتاكل، plus les sandwichs وصافي، حنا قادين الامور. ايوا شكرا على المعدنيت. ايوا طريق السلامه اللي غادي يشد البلاد، كنتمناو ليه طريق السلامه، ربي يوصلو بخير على خير. طريق صعيبه شويه، واحد يتمشى بشويه حتى يوصل عند عائلته. Profitez، وقفوا، profitez de الى دزتو من l'Espagne، profitez، واحد ياخذ شي ليله ولا جوج، profitez في المدن ديال اسبانيا. المهم il faut profiter وشدوا الطريق غير بشويه عليكم حتى توصلوا بخير وعلى خير. بلاتي بلاتي بلاتي، انت هذا مرحبا، عليكم السلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. اسمحوا لينا غبرنا عليكم احبابنا، غبرنا عليكم غير مع الخدمه وسميتو تماره. دابا ان شاء الله رحنا غادي نشدو طريق البلاد، البلد الحبيب العزيز، بلدنا الحبيب ينادي. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا كتاب مريم. Là, on arrive au premier péage. Du coup, donc c'est le péage de Tours. C'est le péage الأول. Donc حنا بالضبط جينا من باريس. فاتخذت Et du coup هذا هو ال péage ديالنا الأول. حجابا. من Aulnay-sous-Bois حتى ل Tours. هذا هو الأول. هذا c'est le péage ديال Tours. بشرا. Alors حنا درنا هاد le petit appareil اللي هنايا، هذا اش كيقولوا ليه؟ ديال l'autoroute. ديال l'autoroute, ouais. En fait, vous prenez un abonnement. Enfin, vous achetez l'appareil ou c'est un abonnement, Mohamed, si tu peux leur expliquer aux gens. لا، c'est un abonnement. Le télépéage. انا abonnement داير فيها فرنسا، اسبانيا، البرتغال، ايطالي. Voilà. Et du coup, bah, ما ديروش la queue باش تخلصوا. Et c'est plus rapide. وباش مزيان كتمشي وما كيحيدوك حتى la fin du mois. Voilà. Donc, en fait, les prélèvements, ils se font beaucoup plus tard. C'est pas un prélèvement immédiat, je crois que c'est une fois par mois. Voilà. دابا حنا غاديين والرعد. المهم دابا راه فتنا Poitiers. كما كتشوفوا 1 وتقريبا 1:30، خرجنا من الدار مع ديك 8:30، دابا بقات لينا شي. Péage ياك؟ هذا هو deuxième péage. Péage ديال الاول ما قلناش لكم الثمن، نسينا ما شناش شحال مع avec هاد le Bipengo ما بانش لينا الثمن. شوف تماك شحال قال لك؟ 34,90 euros. هذا 34,90 euros le deuxième ديال بوردو. Voilà، يلا دابا خرجنا باش نديرو une petite pause. هذه هي la deuxième pause، donc من باريس درنا واحد la pause، هذه هي ال pause الثانيه. حنا قربنا لبوردو، ما بقى بزاف، قول شي même pas 5 كيلومتر ياك؟ هكاك لبوردو. وهاد la station-service هانتوما كتشوفوا les prix ديال le carburant. لانه في l'autoroute داير دورو شي حاجه. حنا دابا خلصنا ال péage وشدينا الطريق باش ندخلوا لبوردو، وكاين هاد station داير شوية رخيص على l'autoroute. ساليتي؟ درنا فيها 30 اورو، لان كي غتدخلي l'Espagne رخيص، رخص من هنايا. خاوية الدنيا هنايا. من هنا شي 10 ايام هكاك غادي تشوفوا كاع ما كتلقاو بلاصتكم. On est parmi les premiers à partir. Donc ça va. الدنيا باقا خاوية. سان سيباستيان. حنا وصلنا troisième Troisième péage. Troisième péage. On va vous donner le prix, إن شاء الله. Avec le Bipengo, شحال؟ 4,40 €. Voilà. Le précédent c'était 34 وشي حاجة وهذا 4,40 €. Donc voilà, on est à 38 euros شي حاجة. بلا هذاك الأول نسينا ما قلناش لكم. هذه 4 و 4:45، وقفنا شوية، نعسنا شوية، دابا عاوتاني شادين الطريق direction Burgos. بورغوس. وقفنا هنا ناخذ قهوه. بقات واحد 60 كيلومتر وندخلوا l'Espagne ان شاء الله الى خلانا الله. Voilà الاخوان احبابنا، راكم غادر معنا. يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا بالذي خلقك، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة قادر صغيرة. دابا وصلنا لل péage ديال Hendaye. ديال Hendaye، donc c'est le dernier péage، اخر péage قبل نطيحو في la frontière ديال l'Espagne. ولا يخلف ربك هذا c'est أحدا. Le péage de Hendaye. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ما شفتيش شحال؟ فسجدوا إلا إبليس كان من الجن. سبحان الله العظيم، غير كندخلو اسبانيا شكولا. ففسق عن أمر ربه. انتم شوفوا. الكاميرا. نعم. اسبانيا. Allez, c'est parti, premier tunnel. هادشي اللي كاين دابا في اسبانيا، كيديروا les tunnels في وسط الجباله. المؤمنين فخشينا أنهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين وساكن الفوق، الناس ساكنه الفوق، شوف. فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما. أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون. ملي خرجنا، c'est la deuxième fois، ياك؟ C'est troisième fois. Troisième fois. هنايا غادي نديرو ال plein لانه شفت شحال داير l'essence، 1 euro 61. بلاتي غنوري لهم. رخيصة. المدينة ديال بلادوليد، شنو قلتي ليها؟ اش كيقولوا ليها بالعربية؟ بلادوليد، ça veut dire بلد الوليد en arabe، بالعربيه. Je savais pas. Si. حنا دابا غادي نشدو سالامونكا، غنشدو سالامونكا، ما نمشيوش مع ديال مدريد، نمشيو مع سالامونكا، ندوزو على Séville. D'accord, ok. علاش؟ هاد الطريق هادي مسرحه، ماشي بحال ديال مدريد. مدريد فيها الجبوله وفيها الحراره، طوموبيل. دابا كتنصح الناس ياخذوا سلامونكا؟ انا كتعجبني سالامونكا. Ok. لانه الطريق مسرحه والطوموبيل واخا تكون مشارجيه وسميتو ما كت فهمتي ما تسخنش، mais في الطريق ديال مدريد كاين الجبوله وسميتو، شويه صعيبه الحاله. ها هي باقي لها باقي لنا 111 pour سلامونكا. 111، 111 حتى في سالامونكا بقيت عطاك Séville. اودي يا كاميرامان نعسي اليوم ما خدمتيش. حنا بغينا نصوروا لخوتنا وحبابنا يشوفوا معنا ال trajet، تنعستي يا الكاميرامان. انا خصكم تتبعوا سلامونكا برتغال. Continuez tout droit pendant 91,. يا les souvenirs، الايام اللي كنا كندوزوهم، اللي كنا صغار وكنا كنحسبوهم، ها هما les taureaux. شكون اللي كان باقي عاقل عليهم؟ Là, on chante la chanson هذيك ديال l'Espagne des taureaux, ça. ها les taureaux، ها شكون اللي باقي عاقل على هاد les taureaux هادو في الطريق ديال اسبانيا؟ ما عرفت واش حتى نتوما كتلاحظوا هنايا في اسبانيا ملي كتبغيو تخرجوا les stations-service، ماشي بحال فرنسا غير كتخرجي من la sortie ديال l'autoroute كتدخلي في la station-service. هنا لا، الا بغيتي la station-service خصك تخرجي وتسافري حتى تلقايها، تقدري كاع توضري. دابا نكونو قدام وهذيك اللي قدام معايا، شفتو شوية كنا حتى حنا شوية ما تلفناها. شتي كيفاش خرجنا من l'autoroute باش نجيو نلقاو هاد la station-service هادي. غير تكون مزيانه بعدا. C'est trop bizarre، هما ما كيكونوش في الخرجه ديال l'autoroute دغيا. ها هي، mais كيكونوا mignonnes leurs stations-service، يكون عندها du charme. صافي وقفتي؟ Voilà، دابا لهنا شحال خصنا نديرو l'essence، خصنا نشوفو واش غناكلو. La combien station هادي اللي جينا ليها؟ هادي الثالثه. وعلاش الثالثه؟ ما كاين والو. كاينه والو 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 station. الزيتون. محمد، عاود الحباب هنا les stations في اسبانيا كي دايرين؟ Station zéro، كتدخل هو l'essence رخيص. انا دابا درت ال plein 1 اورو 46، رخيص، ولكن ال stationات ديالهم ما كاين ما يتكال، ما كاين ما والو. ما كيديروش بحال دابا شي طوابل اللي بغا يدير pique-nique ولا شي حاجه، و en même temps ملي كتبغي تخرج باش تجي ليها خصك تسافر، كيخرجوك من واحد ال rond-point وتبداي غاديه، خصك تتبعي les plaques sinon توضري. ماشي بحال فرنسا ولا المغرب، في الخرجه كتلقاي la station. المهم هادي ما لقينا فيها ما يتكال، دخلنا ال restaurant ما فيه والو. جاب الله بعدا خدينا plein le thon، داكشي غادي نديرو sandwich au thon et puis c'est tout، هادشي اللي كاين. شكون اللي عاقل على هاد les taureaux؟ يقولوا لنا في commentaire اللي عاقل عليهم في الطريق ديال المغرب، شكون اللي كان كيحسبهم؟ Ça dépend الطريق اللي كتاخدو، mais en général كاملين toutes les routes كتلقاو فيهم هاد les taureaux هادو. هنا عاد لقينا واحد station مزيان، هذا مخير، هذا لقينا فيه كل شيء. هنايا كاين حتى ال billet تاع ال bateau، كاين كل شيء، عندك الظل، الشجر، كاين اوطيل لهيه، داكشي. لقيناه مخير. هذا قريب غير كتفوت شوية سيفيا كتلقى هاد installation هذا. احنا قربنا le port ديال طريفه. سبحان الله العظيم. Prenez تقولي la راه في deuxième البلاد. sortie sur Canal de سبحان الله. هانتوما دابا ملي كتقربوا le port ديال طريفه، ها هو مكتوب هنايا Puerto de Tarifa. Dans 700 mètres, continuez tout droit sur Calle Coronel Francisco Valdez. بحال الطريق ديال المحمديه، دافع بحال هاد المدخل طويل. سبحان الله، شوف. غير هذا عندهم شوية عيان، ما مهضيينش فيه ولا ما عرفت. حسيت ما كيحيدوش ليه هذاك اللي سميتو. ميتين. Dans 500 mètres, utilisez la voie de gauche pour continuer tout droit. لا، راه كيف البلاد ها. شوف الديور اللي بني كيف كيف. صح. سبحان الله. Les Arabes, ils sont passés par là. Hein. L'Andalousie معروفة. عندك مالاغا، كاديس، طريفة، كاع النواحي. C'était à l'époque. زوينة طريفة. أول مرة جيت ليها أنا بعدا. Dans 100 mètres, tournez à gauche sur Avenida de la Constitución. قول لي بحال راك في الفن. باليغيا ما كتوضرش فيه بحال ملي كتمشي للسيت. حيت صغير انا. انا غادي تخرج les billets ديال سميتو. كاين باري غير هي الداخل. انتم الاخوان، هنا في الطريق بلدنا الحبيب ان شاء الله. مدينة طريفة، من طريفة طريفة كاين واحد رقيب كاين سيدي 45 دقيقة راك في طنجة. La vitesse باش غادي ما شاء الله.